يا مساء الفل، الأستاذ مصطفى كامل. وطبعا مش الزعيم مصطفى كامل عشان نبقى فاهم، احنا في فرق بين الزعيم مصطفى كامل لو لم أكن مصريا، وفي فرق بين الأستاذ مصطفى كامل نقيب الموسيقيين. الأستاذ مصطفى كامل نقيب الموسيقيين بعد ما تم تسجيل ليه ان هو بيهين الناس اللي جايين من الشرقيه. طبعا بيتكلم على الموسيقيين، مش بيتكلم على كل بتوع الشرقيه، مش كل بقى كلمه اهل الشرقيه يعني. هو بيسأل الناس الموسيقيين اللي هم لهم حق التصويت في النقابه اكيد يعني، لان هو ما اعتقدش انه بيسقط الشرقيه كلهم. anyway، بعد ما طلع اهان الناس اللي جايين من الشرقيه بالنسبه للنقابه يعني، وتم التسجيل ليه خلسه، وقامت ضده حمله على السوشيال ميديا. آه، طلع طبعا في فيديو النهارده، ورغم انه الموضوع في شرقيه وانا شرقاوي والمفروض كنت اتكلم في الموضوع من بدري، بس طبعا ما حبيتش لان مصطفى كامل انا بالنسبه لي يعني، مع كل الاحترام والتقدير لكل البشر، اقل من ان انت تهتم بكلامه يعني. ولكن النهارده شفت له فيديو وهو متبني فكره ان هو رمز الثوره. الناس اللي دخلت على الخط اللي كارهين تسلم الايادي. ايه يا عم؟ انت خلاص بقيت رمز للثوره يا مصطفى كامل. اولا، الموضوع اللي سجل ونشر خلسه ده خاين مبدئيا كده. صحش ان في حد قاعد بيتكلم معاك حتى لو بيغلط، ولكن هو مأمن لك وبيتكلم قدامك بطلاقة وبيتكلم قدامك برحابة صدر، وانت تسجل له وتنشر حتى لو بيغلط. دي خيانة وحاجة غير أخلاقية مبدئيا يعني. انما كمان مصطفى كامل غلطان يعني. انت الراجل المفروض انت نقيب موسيقيين، وانا مستغرب الناس الموسيقيين اللي بيعزفوا المزيكا المحترمه يعني. هو نقيب عمر خيرت هو النقيب الموسيقيين بتاعه. أنا مش عارف. طب انت الموسيقيين ده ما بيختاروش حد من الناس اللي هي الحد اللي هو يعني يبقوا ناس ثقه في القرار؟ انا بتكلم في الفكر يعني. انت ده نقيب، اصل النقيب ده مش بتاع مزيكا. النقيب الموسيقيين ده راجل، ده بتاع قصه، ده قصه تانية خالص. المفروض في حقوق الناس بتوع الموسيقيين يعني، وفي اهداف وفي اراء يعني، اداره بقى يعني. فالمفروض ان انتوا تختاروا حد منكم يكون عنده هذه الكفاءه بالفكر مختلف. انا مصطفى كامل يعني قشطه يابا يعني. ففوجئت برضو من يومين ان هو عامل قرار ان ممنوع ممنوع حد يدخل المكتب عنده موبايل. فكرني بالراجل اللي قدام بيته كانت في حفره كل يوم واحد يقع فيها، فراح باني كوبري فوق الحفره. يا عم ما تسد الحفره ولا ما تمسك لسانك يا عم. سوري، امسك لسانك، امسك لسانك. يعني انت مش قادر تتحكم في لسانك وفي الفاظك، فمنعت الناس تدخل بموبايل وهتعمل تفتيش في كاميرات صغيره مستوى ممكن يصوروك برضه. يا جماعه بصراحه يعني، هل انتوا عندكم ثقه في هذا النقيب بهذا التفكير؟ يعني اتعلم من الغلطه. انت خلاص غلطت غلطه والدنيا قامت ما عادتش، اتعلم بقى. لما تقعد في مكان وفي ناس، امسك لسانك، اتكلم كلام محترم، اتكلم كلام مؤدب. يعني انت مش قادر للدرجه دي؟ ما عندكش مفردات لغويه محترمه فخايف الناس برضو تصورك تاني؟ ده حاجه غريبه جدا يعني. مش فاهم الناس الموسيقيين ازاي يعني حاطين ثقتهم في هذا الشخص بهذا الفكر. طبعا مصطفى كامل شخصيه يعني مش يعني شخصيه مزيكاتيه. ف ما تكبروش الموضوع يعني. آراءه ملهاش مهم. مش هو اللي هيقيم مش مصطفى كامل اللي هيقيم الناس يعني عشان نزعل منه او يعني. انما يعني ربنا يهدي الموسيقيين ويختاروا لنفسهم حد يكون فعلا ثقة، أهل ثقة، حد فعلا يكون بيعرف ياخد قرار، بيعرف يفكر، بيعرف يخدمهم بأمانة. إنما أنا فوجئت إن دوت نقيب الموسيقيين للناس اللي الواحد بيشوفهم كده، ناس عندهم وجهة نظر وعندهم ثقافة موسيقية وعندهم ثقافة في الحياة العامة وليهم فكر. في ناس كتيرة منهم يعني موسيقيين كتير، فمش فاهم هم ازاي
ده اللي يدل ان في تربيطات جامده جدا في النقابه دي. anyway، فالشراوه اهلنا وحبايبنا، ما تزعلوش منه، ده راجل على قده يعني، ما تدلوش اكبر من حجمه. اشكركم على حسن المتابعه، ما تنسوش تعملوا لايك وشير على فيسبوك، تيك توك، سبسكرايب على اليوتيوب. انا عمرو محمود، ودول كلمتين من الله، وقال بالك من نفسك يا مصطفى.